اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى. اللهم كن لهم ولا تكلنا عليهم. اللهم انتقم من أعدائهم واقذف الرعد في قلوبهم ورد كيدهم في نحورهم. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين واحفظ وارحمهم وأبناهم وردهم إلى ديارهم ورد كريم. اللهم أنت الرجاء ومنك العطاء وإليك الدعاء. أسألك يا جواد يا غني يا كريم. أسألك يا جواد يا غني يا كريم. اللهم رحمتك، اللهم عفوك، اللهم رحمتك، اللهم